السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لي كيسيون انديبوندونت من ليكزامبل لي كيسيون هما هادو. غير واحد الرومارك عافاكم في لا فيديو الثاني تاع البروبليم. بالنسبه لهذا البروبليم هذا راه درت فيه جوج تاع لي فيديو. الفيديو الاولاني درت الكوريكسيون تاع البروميير بارتي والدوزيام بارتي، والفيديو الثاني درت التروازيام بارتي والكاتريام بارتي. راه درت واحد ليرور هنا شنو هو في لا كيسيون دو بتيتا فاش جيت بغيت نكالكولي اف بريم دو او، بغيت نمونطري هنايا بان اف موان زا راه ديريفابل في هاد ليليمون هذا. دونك خصني نفيريفي بان اف بريم دو او خصها تكون ديفيرون دو زيرو. درت واحد البتيت ايرور هنا شنو هو كونسيدريت هنايا بان ايلين تاع او مع الزربه وداكشي درت ايلين تاع او هي زيرو. لا، ايلين دو او راه هي واحد. دونك اش غيتغير هنايا؟ انا نديرها بالاحمر داكشي اللي غيتغير، ولا نديرو بالزرق باش يبان لكم. دونك هنا اش غتخرج لنا؟ غتخرج لنا ايتيغال شنو؟ غتخرج لنا هي 2 الراسين كاري تاع او. هنا شنو هي ايلين دو او؟ قلنا هي 1. دونك غتعطينا موان 2 موان زاد اللي هي موان 3، وغتبقى لي هنايا 2 الراسين كاري تاع او. دونك هذا هو اف بريم، وهذا راه غيبقى ديفيرون دو زيرو. دونك شنو غيتغير هنا في الكوريكسيون؟ غادي تغير هذه راه درت هنا اللي قلت لكم كونسيدريت ايلين تاعو هي زيرو، واللي غيتغير عاوتاني هنا هي هذا. دونك هنا شحال غيعطينا؟ غيعطينا لانفيرس تاع اف بريم دو او. وشنو هو لانفيرس تاع هذا؟ هي 2. دونك عطاتنا هي 2 الراسين كاري تاع او على شنو؟ على 2 الراسين كاري تاع او موان 3. مزيان. نمشي معكم دابا لا كوريكسيون تاع لي كيسيون. في لا بروميير كيسيون قالوا لنا مونطري بان داك لو نومبر كومبلكس على بويسونس 12 راه ايكالا ايتيغال 1. دونك قلنا شنو غندير هنايا؟ نمشي نبدا من داكشي اللي ممكن نديفلوبي الكالكول ونحاول نوصل ل 1. دونك الراسين تاع 3 بلس اي على 2 لا بويسونس 12. اشنو غندير هنا؟ غادي نمشي نحاول نلقى لا فورم اكسبونونسيال تاع لو نومبر كومبلكس اللي كاين لداخل، ولا لا فورم تريغونوميتريك. دوك عطاتينا هي الراسين 3 سور 2 بلس شنو اي فوا 1 سور 2 دو تو لا بيسونس 12. مزيان. باش نلقى لا فورم تريغونوميتريك دوكا شنو غندير هنا؟ غنمشي نكالكولي لو موديل تاع داك لو نومبر اللي لداخل، لو نومبر كومبلكس اللي لداخل. تمايا ملي غنكالكولي لو موديل غنلقاو هو 1. دونك بلا ما تفاكتوريزي ب 1، دونك غنمشي نقلب على شنو هي شي اونغل اللي الكوس تاعها هو راسين 3 سور 2 والسينوس تاعها هو 1 دومي. شنو هي هاد لونغل هادي؟ هي بي سور 6 بلس اي سينوس بي سور 6. مزيان. غنوصل هنايا اشنو غادي ندير؟ غنمشي نابليكي الفورميل دو موافر. اش كتقول لي الفورميل دو موافر؟ الا عندك كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا على بيسونس ان، هذيك الان كتهبطها عند لارغيمون. دونك تعطينا هذه هي كوس 12 فوا بي سور 6 بلس اي سينوس 12 فوا بي سور 6. هادي غتعطينا غادي نسامبليفي شنو هي ديك 12 راه هي 6 فوا 2 غنسامبليفي غتعطينا هنا 2 بي بلس اي سينوس تاع 2 بي. نسيبوزي بان هادي سيركل تريغونوميتريك. دونك دو بي راه كاينه هنا. دونك شنو هو الكوس تاعها؟ الكوس تاع دو بي بارمي لي زابسيس كورفي تاع هاد البوان كاينه دو بي. دونك الكوس تاع دو بي غتعطينا هي 1 بلس اي سينوس تاع دو بي. غنمشي لهاد البوان وغندير لا بروجيكسيون على لاكس تاع السينوس غتعطينا 0. دونك فوا 0. دونك غتعطينا هي 1 بلس 0 اللي هي دي. ندوز معكم لا دوزيام كيستيون. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك شنو ابليكيت هنايا؟ ابليكيت هنا الفورميل تاع موافر من هنا حتى لهنا.
نمشي معكم لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون فيها اون نوتيليزو اون انتيغراسيون بار بارتي، غنمونطريو داك بان داك لانتيغرال راه كيساوي داك اللي عجبت تماك. دوك غادي نمشي نابليكي لانتيغراسيون بار بارتي ونحاول نوصل داكشي اللي قالوا لي تمايا. مونطرون كو نحاولو نمونطريو بان لانتيغرال من 1 حتى ل او تاع اكس او كاري ln دو اكس دي دو اكس égale à شنو 2 e à la puissance 3 plus 1 le tout sur 9. مزيان. دوك باش نابليكي بار بارتي تبع شنو غندير، غنمشي معكم للفورميل تاع بار بارتي فين كاينه ولا اصلا كاينه في هاد لو كورنيت، سمحوا لي عافاكم. دونك ولا ها هي بار بارتي، ها هي بار بارتي، هادي هي فورميل ولا هادي هي لا بروبريتي تاع بار بارتي. دوك اش الا رديت البار بارتي شنو فيها هنا يو فوا في، يو فوا في بريموت. دوك شنو خصني ندير، عندي هنا دو فونكسيون، عندي البرودوي تاع دو فونكسيون، غادي نعتبر وحده يو وحده في بريم. مزيان. هنايا واش ممكن نطبق ديك البيس؟ وي ممكن نطبقها. علاش؟ لان لي فونكسيون اللي كاينين في ديك البيس راه كاينين هنا. هذيك راه ما عندكمش نتوما في البروغرام، دونك غنعتبروا بحال عندكم نتوما ال بيس. اشنو هي ديك ال؟ هي اللوغاريتم بي بولينوم او اكسبونونسيال والسينوس كنقصدوا بها لي 3 فونكسيون لوغاريتم اللي او دي تريغونومتريك اللي كتعرفوا اللي هي السينوس والكوس والطونجون. دونك الا رديتهم عندي هذه بولينوم، هذه بولينوم بي، وهذه فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. دونك شكون اللي سابقانا؟ ديما غتمشي في هذا لوسونس هذا. هذيك اللي سابقه في هذا لوسونس هي اللي غتاخذها يو والاخرى غتاخذها في بريم. مزيان. دونك شكون اللي سابقه الالين سابقه عاد بولينوم. دونك غندير هنا اون بوز. دونك غادي نوضع يو دو اكس. علاش اكس؟ لان عندي الفاريابل هنا هو اكس. كون كانت عندك تي حط هنا يو دو تي صافي. دونك يو دو اكس شنو هي؟ غناخذها قلنا هي الالين. علاش؟ لان هي اللي سابقه هنايا. مزيان. وغناخذ هنا في بريم دو اكس، غناخذها هي البولينوم اكس او كاري. الوغ دوكا شنو غندير هنا؟ نمشي نحاول نلقى داكشي اللي عندي هنايا. دونك اش غنحتاج هنايا؟ غادي نحتاج يو بريم. دونك غنمشي لهاد لا فونكسيون يو وغندير ليها لا ديريفي. لا ديريفي تاع الين دو اكس هي 1 سور اكس، لا ديريفي بارابور اكس. وهنا غندير شنو غنحتاج؟ الا رديتو معايا البال هنا غنحتاج في. مزيان. هنا عندي في بريم وهنا انا غنحتاج هنا في. بمعنى اخر غنحتاج يون بريميتيف تاع هاد الاكس او كاري. اشنو هي يون بريميتيف تاع اكس او كاري؟ هي اكس على بيسونس 3 على 3. يون بريميتيف تاع اكس على بيسونس ان افيك ان ولا على بيسونس ار افيك ار ديفيرون دو موان 1. اشنو هي اكس على بيسونس ار بلس 1 على ار بلس 1. دابا عندي ار هي 2. شنو هو الشرط على داك ار؟ خص يكون ديفيرون دو موان 1، حيت الا كان يقلا موان 1 غتكون يون بريميتيف هي الالين. الوغ عرفتوا شنو غادي غنمشي دابا نرجع للانتيغرال. لانتيغرال دو 1 حتى ل او تاع اكس او كاري فوا الين دو اكس دي دو اكس. يلا غادي نابليكي دابا بار بار. ما غندير والو، غنمشي لديك الفورمول اللي عندكم تما وغادي نابليكيها. دونك شنو هي يو عندي؟ هي الين دو اكس فوا شنو عندي هنا؟ عندي فوا في. مزيان. شنو هي في عندي في هاد الحاله؟ هي اكس على بيسونس 3 على 3. هادشي كيفاريي من 1 حتى ل او. موا هذيك الموا من جدة راه كاينه في الفورمول. لانتيغرال دو ا بي شنو هي؟ عندي هي 1 وعندي بي هي او تاع شنو؟ تاع يو بريم فوا في. يو بريم فوا في. مزيان. دوكا تعطينا شنو هنا؟ ملي غندير البرودوي غتعطينا هي اكس على بيسونس 3. ملي غندير هنا البرودوي على 3 اكس. مزيان. نحاول نديفلوبي الكالكول. دوكا اش غندير هنايا؟ اش كنقصدوا بهادي؟ هاد الكتابه هاد الرمز هذا اش كنقصدوا به؟ واخا ملي نكتبوا شي حاجه بين دوك المعقوفات وندير هنا من ا بي اش كنقصدوا بها؟ شحال كيساوي؟ هي ليماج تاع داك لابور الفوقاني موا ليماج تاع داك لابور التحتاني. دونك هنايا غادي دابا عندي هذه هي اف. دونك ليماج تاع تعطينا هي الين تاع او فوا شنو؟ فيما لقيت اكس غنعوضها ب او.
فوا او على بيسونس 3 على 3. الا رديتو البال عندي هنا واحد الموا غندير دابا ليماج تاع البور اللي تحتني اللي هو 1. دوك عطينا هنا الين دو 1 فوا 1 على بيسونس 3 على 3. مزيان. موا لانتيغرال من هنا خصني ديدو اكس حتى الاو غادي نسامبليفي هنا غتعطينا هي اكس او كاري سور 3. هنا ديدو اكس. مزيان. الين تاع او هي 1. دوك شحال يبقى لي هنا؟ غتبقى لنا هنا هي او على بيسونس 3 على 3. هنا الين دو ا راه هي 0. دونك هادشي كامل غيمشي. غتبقى لنا موا. مزيان. هاد 3 تقدر تخرج لبرا. ها هي 1 سور 3. علاش درت 1 سور 3؟ لان كاينه في الدينوميناتور. مزيان. دوك اش غيبقى ليا تما؟ غتبقى ليا اكس او كاري وبغيت نكالكولي لانتيغرال. واش انا عارف يون بريميتيف تاع اكس او كاري؟ وي يون بريميتيف تاع اكس او كاري شنو هي راه فايت درتها. نعاود الكالكول. هي اكس على بيسونس 3 سور 2 سور 3. هاد 3 راه خرجتها وغتبقى ليا اكس او كاري. يون بريميتيف تاع اكس او كاري راه هي اكس على بيسونس 3 على 3. مزيان. دوك تعطينا هنا او على بيسونس 3 سور 3 موان 1 سور 3. بنفس الطريقه عاوتاني غادي نابليكي عاوتاني هاد شنو كتساوي هاد الكتابه هادي. غندير عاوتاني ليماج تاع البول الفوقاني اللي هي او على بيسونس 3 سور 3 موا غندير عاوتاني ليماج دو 1 غتعطينا هي 1 على بيسونس 3 سور 3. دابا خصني نكالكولي هادشي. خصني نلقى داكشي اللي قالوا لي مونطري في لا كيسيون. اسمعوا لي فاكم. موا ها هي. دابا اش غندير نديفلوبي بديك 1 سور 3. دونك عطاتينا هي موا حيت عندي موا مع البلوس. عطاتينا او على بيسونس 3 على 3 فوا 3 هي 9. الموا مع الموا عطاتينا بلوس 1 فوا 1 هي 1 و 3 فوا 3 عطاتينا هي 9. دوك اش غندير؟ الا شنو فين خصنا نوصل؟ الا رديتو البال هنا عندي واحد النف. عندي الدينوميناتور كوما هو نف. دوك غنحاول هنا الدينوميناتور كوما هنا راه هو نف. اشنو خصها 3 باش تولي نف؟ دونك غادي نملتيبلي الفوق في 3 والتحت 3. دوك عطينا هي 3 اكس على بيسونس 3 على نف. انا غنرجع الدينوميناتور كوما هو نف موان او على بيسونس 3 بلس 1 اتيكال هنا 3 او على بيسونس 3 موان او لا بي. دونك 3 موان 0 هي 2. دوك عطينا 2 او على بيسونس 3 بلس 1 لو تو سور 9. دونك حنا مونطرينا داكشي اللي قالوا لنا. انا انطلقت من هادشي وبقيت غادي تلقيت داك العجب اللي قالوا لي تمايا. ونمشي معكم لا تروازيام كيستيون. لا تروازيام كيستيون قالوا لنا اكريغ سو فورم تريغونومتريك لو نومبر كومبلكس زد. اشنو غندير هنايا؟ غنحاول نطول معكم. اشنو غادي ندير؟ غنحاول ندير معكم شنو هما الاخطاء اللي ممكن ديروا هنايا. دوك واش غندير هنا؟ غنحاول نشوف نلقى لا فورم نلقى لا فورم الجبريك. نحاول نشوف واش ممكن ندوز هذاك زد ديك غراوند زد. نحاول نلقى لا فورم الجبريك ونشوف واش نقدر من لا فورم الجبريك ندوز لا فورم تريغونومتريك. مزيان. دونك شوفوا معايا شنو غيوقع وعلاش بالضبط غندير معكم هادشي. لان في الاخر غنزيد لكم واحد الرومارك. دونك اوما زد ايتيكال شنو؟ هي 1 بلس اي راسين. غنحاول نسربي شويه في الكالكول. مزيان. دونك هنا باش نلقى لا فورم الجبريك خصني نحيد ديك الاي من الدينوميناتور. دونك اش غندير؟ غنضرب في لو كونجوغي. دونك عطاتنا 1 بلس اي راسين كاري تاع 3. لو كونجوغي تاع الدينوميناتور راه هو 1 بلس اي. كلشي على شنو؟ ملي غندير هاد لو نومبر فوا لو كونجوغي تاعو اش غتعطينا؟ غتعطينا لا بارتي ريال او كاري اللي هي 1 او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري اللي هي موان 1 غتعطينا موان 1 او كاري اللي هي نيت 1 او كاري. دونك غتعطينا 1 فوا 1 اللي هي 1 فوا اي هي بلس اي راسين كاري تاع 3 فوا 1 هي بلس اي راسين كاري تاع 3. هنا اي فوا اي غتعطينا هي موان راسين كاري تاع 3. كلشي على 2. مزيان. دونك عطينا نحاول نلقى لا فورم الجبريك. دونك كنعزل لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير بوحدها. دونك عطينا هي 1 موان راسين كاري تاع 3 سور 2
بلوس اي لو تو فاكتور تاع 1 بلوس الراسين كاري تاع 3 سور 2. حاولوا تفهموا هادشي مزيان. دوك هذه هي لابارتي ريال وهذه هي لابارتي ايماجينير. لابارتي ايماجينير بلا اي صافي الكويفيسيون تاعي هو لابارتي ايماجينير. الا رديتو معايا البال واش ممكن ندوز دابا لا فورم، واش ممكن ندوز لا فورم تريغونومتريك. دونك هنا الا بغيتي دوز لا فورم تريغونومتريك اشنو خصك دير؟ خصك تمشي تحسب لو موديول وتفاكتوريزي بلو موديول، وملي غادي تفاكتوريزي بلو موديول اش غادي يوقع لك؟ غادي تلقى واحد لونغل، غادي تلقى واحد لو نومبر ما كتعرفش شنو هي. في المثال غتلقى ديك لابارتي ريال، هادشي من بعد ما تفاكتوريزي بلو موديول غيخرج لك تما واحد لو نومبر وما غاديش تعرف شنو هي لونغل اللي الكوست تاعو هي ديك لابارتي ريال. مزيان. دونك خليو هادشي ندوز للميثود اخرى باش نلقى داك نحاول نجاوب على الريبونس بلا ما نلقى لا فورم الجبريك. هاني لقيت لا فورم الجبريك ولكن راها طويله. خلي هادشي علاش بالضبط وصلت معكم هنا، لان في الاخر غنزيد لكم واحد الرومارك. ديك الرومارك غادي نحتاج فيها لابارتي لا فورم الجبريك اودي. دونك شنو غندير؟ اون زائد تيكال شنو 1 بلس اي الراسين كاري تاع 3 على 1 موان. دونك هنا شنو غندير باش نلقى لا فورم تريغونومتريك؟ شنو غندير؟ غادي نمشي نلقى لا فورم تريغونومتريك تاع النوميناتور بوحدو ونحاول نلقى لا فورم تريغونومتريك تاع الدينوميناتور بوحدو. اون 1 بلس اي الراسين كاري تاع 3. باش نلقى لا فورم تريغونومتريك تاع هذا غنحاول نسربي شويه في الحساب. غادي تمشي تحسب لو موديول، غادي تلقاه هو الراسين كاري تاع 1 بلس 3 اللي هي 4 اللي هي 2. دونك غادي نفاكتوريزي بلو موديول غتعطينا شحال؟ هي 1 سور 2 حيت اللي ما عنديش، و بلس اي فاكتوريزي ب 2 خصني نقسم عليها. دونك شنو هي لونغ اللي الكوست تاعها هو 1 دومي؟ هي بي سور 3 بارمي لي ميزور اللي كاينين ما كايناش غير بي سور 3 بلس اي سينوس تاع بي سور 3. مزيان. دونك هاني لقيت لا فورم ولا لقيت يونيفورم تريغونومتريك حيت كاينين بزاف تاع لي فورم. اون غنمشي للدينوميناتور. دونك هنايا غادي تمشي تحسب لو موديول بشويه عليك غتلقاه هو الراسين تاع 2. غادي تفاكتوريزي غتعطينا هي 1 على الراسين كاري تاع 2 موان 1 سور الراسين كاري تاع 2. هذا الراسين نسيت هنا واحد الاي. اشنا هي لونغ اللي الكوست تاعها والسينوس تاعها هو 1 سور الراسين كاري تاع 2. غير واحد الرومارك عفاكم تقدر ما تبانش لك ما عرفتش، هذه راه هي راسين كاري تاع 2 سور 2. دونك شنو هي لونغل؟ هي بي سور 4 موان اي سينوس بي سور 4. واش لقيت يونيفورم تريغونومتريك؟ لا. عافاكم ردوا البال، راه عندي هنا واحد الموا خصني نحيدها باش نقول راني لقيت لا يونيفورم تريغونومتريك. خص ديك خص هنا تكون بلس في بلاصه ديك الموا. دونك شنو غندير؟ ردوا معايا البال، السينوس راها يون فونكسيون امبير، دونك ديك الموا غتدخل لداخل، وبالنسبه للكوس راها يون فونكسيون بير، دونك تقدر تزيد واحد الموا. دونك عطينا هي الراسين كاري تاع 2 كوس موان بي سور 4. عندي الحق نزيدها صحيحه بلس اي. دونك بالنسبه للسينوس غاديك الموا غتدخل لداخل. علاش؟ لان لا فونكسيون سينوس تي فونكسيون امبير، دونك هي الموا غتدخل لداخل. وبالنسبه للكوس راه عندك الحق تزيدها، زدتيها ولا نقصتيها ماشي مشكل. دونك هاني لقيت يونيفورم تريغونومتريك. الوغ اشنو غندير هنا باش نسهل عليا الكالكول؟ شنو غندير؟ غادي نمشي نستعمل ديك النوطاسيون سامبليفي تاع الفورم تريغونومتريك. دونك هنا بالنسبه لهذا النوميناتور لو موديل راه هو 2 ها هو. هادو عافاكم راه ماشي انترفال، لا هادي ديك النوطاسيون سامبليفي تاع سميتو تاع لا فورم تريغونومتريك. وهاد بي سور 3 ها هي. دونك غنمشي نعوض هادي بديك النوطاسيون سامبليفي. عندنا لو موديل هو الراسين كاري تاع 2 وعندنا بارمي لي زارغيمون كاينه موان بي سور 4. دونك بالنسبه عندي هنا ا على بي، بالنسبه لو موديل تاع ا على بي شنو هو لو موديل تاع هذاك لو نومبر اللي كاين في النوميناتور على لو موديل تاع داك. دونك بالنسبه لو موديل هو 2 على الراسين كاري تاع 2.
هذا لو موديل. وبالنسبه للارغيمون، شنو هو الارغيمون تاع ا على بي؟ هو الارغيمون تاع ا مو الارغيمون تاع بي. اشنا كنقصد هنا با نوميناتور، واش كنقصد ببي دينوميناتور. دونك هو الارغيمون تاع النوميناتور اللي هو بي سور 3، هاد الموان تاع القاعده الارغيمون تاع دينوميناتور اللي هو موان بي سور 4. عافاكم هاد المعقوفات هادو بالضبط، هادو لا، هادو غير تقدر دير نتا اقواس، هادو بالضبط راه كنقصد بهم ديك النوطاسيون سامبليفي تاع لا فورم تريغونوميتريك. دونك هنايا غادي نسامبليفي شنو هي دو، راه هي الراسين كاري تاع دو فوا الراسين من اخرى تبقى ليا الراسين كاري تاع دو. هنايا غاتعطينا هي بي سور 3، الموا عطاتنا هي بلس بي سور 4. نكمل هنا. الور زد اتيكال، دوك عطاتنا هي الراسين كاري تاع دو. وهنايا غتعطينا هي 7 بي فوا على دوس. مزيان. دونك غنمشي ندوز دابا لا فورم تريغونوميتريك. دونك دابا ديك نوطاسيون سامبليفي غادي نمشي لا فورم، نرجع لا فورم تريغونوميتريك. دونك عندي لو موديل هو الراسين كاري تاع دو فوا كوس. شنو هو الارغيمون؟ هو ولا يون ارغيمون هو 7 بي سور 12 بلس اي سينوس تاع 7 بي سور 12. دونك هنا لقيت يون فورم تريغونوميتريك تاع هاد لو نومبر زد. مزيان. الرومارك اللي قلت لكم قبيله اللي غنحتاجها في الاخر، لقينا قبيله زاد لقينا لا فورم الجبريك ياك. شنو هي لا فورم الجبريك اللي لقينا؟ نرجع معكم، غادي نطول واحد شويه مي الا شتي راسك بحال طولت عليك دوز الفيديو لا كيسيون الاخرى اللي ما فهمتيش. مزيان. دونك زد اي اون هنايا غادي نمشي نعوض داك زد بديك لا فورم الجبريك اللي لقينا قبيله اللي هي 1 مو الراسين كاري تاع 3 على 2 بلس اي. شنو عندي هنايا 1 بلس الراسين كاري تاع 3 سور 2. مزيان. من هاد الشيء اش ممكن نقول؟ عندي ليغاليتي، عندي هاد زد كيساوي زد. دونك هاد لا فورم الجبريك كتساوي هاد لا فورم الجبريك، ولا هاد لو نومبر كومبلكس يساوي هذا. الور اش ممكن نقول من هنايا؟ بان الراسين كاري تاع 2 كوس 7 بي سور 12 هذه هي لا بارتي ريال تاع زد كتساوي لا بارتي ريال هنايا اللي هي 1 مو الراسين كاري تاع 3 سور 2. ولا بارتي ايماجينير هي ما تنساش ديفلوبي بهاد الراسين كاري تاع 2، هي الراسين كاري تاع 2 سينوس 7 بي سور 12. هذه هي لا بارتي ايماجينير في هاد الكتابه هذه، ولا بارتي ايماجينير في هاد الكتابه هي ايتيكال شنو 1 بلس الراسين كاري تاع 3 سور 2. ها نتوما غتشوفوا دابا فين غنوصلت. هادشي فوقاش غتكتب هادشي فوقاش غدير هادشي؟ الا قال لك في المثال ديدويغ فالور تاع الكوس ولا تاع السينوس تاع 7 بي سور 12. دونك غادي نلقى بان الكوس تاع 7 بي سور 12 هاد الراسين كاري غتمشي هاد الراسين كاري غتمشي لهنا. دونك غتولي هي 1 مو الراسين كاري تاع 3 على 2 الراسين كاري تاع 2. وغتعطينا السينوس تاع 7 بي سور 12 هي شنو؟ هي 1 بلس الراسين كاري تاع 3 على 2 الراسين كاري تاع 2. وتقدر تهدد الراسين كاري تاع 2 تحيدها من اخر غتلقى هادشي اللي غنكتب هنايا. نحاول نسربي شويه في الكالكول. دونك غادي نلقاو هي الكوس 7 بي سور 12 ايتيكال شنو؟ غنضرب هنا باش نحيد هذا الراسين كاري، غنضرب الفوق في الراسين كاري تاع 2 والتحت في الراسين كاري تاع 2. دونك عطاتنا هي الراسين كاري تاع 2 مو الراسين كاري تاع 6 على شحال؟ على 4. والسينوس تاع 7 بي سور 12 غتلقى باش نحيد عاوتاني هذا الراسين كاري غنضرب هنا في الراسين كاري تاع 2 غتعطينا هي الراسين كاري تاع 2. هنا الراسين كاري تاع 2 فوا بلس الراسين كاري تاع 3 هي الراسين كاري تاع 6. وهنا ملي غنضرب في الراسين كاري تاع 2 غتعطينا 2 فوا 2 اللي هي 4. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم وندوز معكم لا 4 كيستيون. قال لك on utilise une intégration par partie montrer que
مونطرون كو شنو بان لانتيغرال من 0 تاع بي سور 2 تاع شنو تاع كوس دو اكس فوا الين تاع شنو تاع 1 بلس كوس دو اكس دي دو اكس تيغال بي سور 2 موان 1. دوكا نمشي نرجع للفورميل تاع بار بارت. مزيان غنحاول نسربي دابا واحد شويه. دوك هنايا لقيت غنعتبر هادي راه عندي جوج البرودوي تاع دو فونكسيون. دوك الا رديت في البلاديه في الكومبوزيت المهم اللي كيهمني راه فيه الالين وهنا كاين الكوس. دوك فين اللي غناخذها يو فين اللي غناخذها الا رديت البال في ديك البيس ديك اس اش كنقصدوا بديك اس السينوس والكوس والطونجونت هي الاخرى. دونك غناخذ هنا يو اونبوز هنايا هي الالين تاع 1 بلس كوس دو اكس وغناخذ في بريم دو اكس هي الكوس دو اكس. مزيان دوك شنو غندير هنايا؟ هنا غندير لا ديريف. هنا غادي نحتاج لو بريم. على تبعوا معايا فيكم لا ديريفي تاع الالين. عندك الالين تاع شي حاجه اشني لا ديريفي تاعها هي كدير واحد الكسر كتمشي لداكشي اللي لداخل داكشي اللي ابليكيتي عليه الالين غدير ليه لا ديريفي. لا ديريفي تاع 1 هي 0 ولا ديريفي تاع الكوس هي موان سينوس. بطبيعه الحال كندير لا ديريفي بارابور اكس على داكشي اللي عندك تما هي 1 بلس كوس. مزيان هنايا اشنو خصني يون بريميتيف تاع الكوس. خصني في هنايا اشنو هي يون فونكسيون اللي غندير فيها وغنلقى الكوس هي سينوس. غنكتب هنا الور وغادي نابليكي بار بارت. الور لانتيغرال من 0 تاع بي سور 2 تاع كوس دو اكس الين فوا الين تاع 1 بلس كوس اتيغال يلا شنو غندير هنا؟ غندير يو فوا في. يو فوا في هي هادي يو فوا في ولا في فوا يو راه بحال البرودوي راه اوبيراسيون كوميتاتيف الين تاع 1 بلس كوس من 0 تاع بي سور 2 موا لانتيغرال. مزيان من 0 تاع بي سور 2 تاع شنو تاع هاد البرودوي. الا رديت البال هاد البرودوي فيه الموا ومع هاد الموا غترجع بلس. دوك تعطينا تما سينوس فوا سينوس هي سينوس او كاري على شنو على 1 بلس كوس دي دو اكس. غندوز دابا نعوض. دونك سينوس تاع بي سور 2 هي 1 فوا الين تاع شنو غتعطينا شنو هي الكوس تاع بي سور 2. الكوس تاع بي سور 2 هي 0. دوك غتعطينا الالين تاع 1 بلس 0 هي الالين دو 1 غنكتبها الالين دو 1 هي 0. دوك هادشي كامل مشى موا ليماج تاع 0. دوك غتعطينا هنا السينوس تاع 0 اللي هي 0. دوك بلا ما تكمل. مزيان بلوس دابا هنا شنو خصني بارمي لي تكنيك اللي كاينين باش نكالكولي هاد لانتيغرال هذا هو خصني يون بريميتيف تاع داكشي اللي مدور عليه تمايا. مزيان يون هذيك دابا راه ما بايناش شنو هي يون بريميتيف تاعها. واحد الرومارك شنو هي بانه اون سي كو الكوس او كاري بلس سينوس او كاري تاع ميم اونغل ايكال 1 ميم اونغل ولا ميم غيال. هذيك سينوس او كاري سينوس او كاري راه ما هي الا 1 موان كوس او كاري وهي 1 بلس كوس دو اكس دينوميناتور غنحتفظوا به. مزيان سينوس او كاري راه هي 1 موان كوس او كاري. مزيان دوك هنا شحال يعطينا شي كامل حيت الالين دو هي 0 دونك 0 موان 0 راه هي 0. دوك غيبقى لنا هو لانتيغرال من 0 حتى بي سور 2. يلا تبعوا معايا هذيك هاد الان هادي نقدر نشوفها بحال 1 او كاري. 1 او كاري راه هي 1 دونك هذيك راها ايدونتيتي روماركابل. دوك عطينا هي 1 موان كوس دو اكس فوا شنو فوا 1 بلس كوس دو اكس. هادشي كامل على 1 بلس كوس دو اكس وما تنساوش دي دو اكس. مزيان غادي نسامبليفي هادي مع هادي علاش انا عندي برودوي غيبقى لنا هو لانتيغرال من 0 تاع بي سور 2 تاع شنو تاع 1 موان كوس دو اكس دي دو اكس. مزيان دابا السؤال واش انا عارف يون بريميتيف تاع هادي وي. دابا السؤال ولا دابا راني عارف يون بريميتيف تاع هادشي غندوز دابا للكالكول. دوك غتعطينا يون بريميتيف تاع 1 راه هي اكس. مزيان يون بريميتيف تاع موان كوس واخا ندير واحد الكير غنسيبوزي هنا بانه كاينه السينوس هنا كاينه موان سينوس هنا كاينه الكوس وهنا كاينه موان كوس.
ملي كنبغي لا ديريفي كنمشي في هاد لو سونس هنا الديريفي، وملي كتبغي اون بريميتيف سير في هاد لو سونس. مزيان. دابا عندي هنا موان كوس، دونك اون بريميتيف تاعها راه هي موان سينوس. دونك موان سينوس دو اكس، وهادشي كيفاري من 0 حتى بي سور 2. نعوض دابا. دونك غندير ليماج تاع بي سور 2 موان ليماج تاع 0. ليماج تاع بي سور 2 هي بي سور 2 موان سينوس تاع بي سور 2. هادشي كامل موان ليماج تاع 0 غتعطينا هي 0 موان سينوس تاع 0. عاد ندوز للكالكول. دونك هنا غتعطينا هي بي سور 2 سينوس تاع بي سور 2 هي موان زا، ولا هي 1 مع هاد الموان هي موان زا. هنا السينوس تاع هادشي كامل يعطينا 0. دونك غتبقى لنا في الاخر هي بي سور 2 موان زا، ويمكن هادشي هو اللي طالبين. مزيان. هادشي هو اللي طالبين. نمشي معكم دابا لا 5e كيستيون. اون بوز عندي ديك اون سويت ل دبليو ولا دبليو لي ان، عطاونا سا تيرم جينيرال اللي هو ولا سون تيرم جينيرال اللي هو دبليو ان تيكال ان بلس 1 سور 3 لو تو لا بيسونس ان. مزيان. هادشي بوغ توت ان ابارتيان لان اطوال. نورمالمون هاد لا سويت هادي راها مديفينيا على ان كامله. حنا غنخدمو قالوا لنا ان اطوال نخدمو على ان اطوال. قالوا لنا في لا كيسيون كالكوليو اون فونكسيون دو ان، نحسبو بدلاله ان هذاك لا سوم اس دو ان. مزيان. اون اس دو ان يتيكال شنو؟ دبليو دو 1 بلس دبليو دو 2 بلس جوسكا شنو؟ دبليو دو ان. مزيان. اشنو هي دبليو دو 1؟ غنمشي فيما لقيت ان غنعوضها ب 1. دوك عطينا 1 بلس شنو؟ 1 على بيسونس 3 لو تو لا بيسونس 1 بلس دبليو دو 2. دوك عطينا هي 2 بلس شنو؟ 1 سور 3 لو تو لا بيسونس 2 بلس حتى لشنو؟ حتى دبليو لان اللي هي هادي ان بلس 1 لا بيسونس 3 لو تو سور ان. مزيان. دونك هنايا غتعطينا 1 بلس 2 بلس حتى لشنو؟ حتى الان. عزلت هادوك بوحدهم بلس عطاتينا هنا 1 على 3 على بيسونس 1 بلس 1 على 3 على بيسونس 2 هذا بلس غنبقاو غاديين حتى ل 1 سور 3 على بيسونس ان. مزيان. هنا غادي نحتاج جوج تاع القواعد خصكم تكونوا عارفينهم. الا ما عرفتيهمش ملي غنسالي لا ريبونس بهاد لا ميثود غنوريك كيفاش تجبدهم، ولكن خصك تكون عارف الصوم ديون سويت اريتميتيك و الصوم ديون سويت جيومتريك. ما عرفتيش ما حافظتش لهاد اللعيبات اللي غندير دابا، خصك تكون على الاقل حافظ لا صوم تاع اون سويت جيومتريك ولا اي لا صوم ديون سويت اريتميك. علاش انا غنحتاجهم بجوج. يلا اعتبروا شنو غندير. هنا عندي نكمل الكالكول. دونك 1 بلس 2 جوسكا ان هادي راه خصكم تكونوا نورمالمون عارفينها، هي ان فاكتور دو 1 بلس 1 لو تو سور 2. دابا هادشي كامل ها شحال كيساوي؟ ها هي هادي بلس ها هي هادي عاوتاني. الا ردي في البال هادي راه كتكتب على شكل كيو بلس هنا لا بيسونس 1 هنا او كاري حتى الكيو على بيسونس ان. هادي شحال كتساوي؟ هادي كتساوي هي كيو. هنا شنو هو الشرط على هذا؟ خص يكون دا كيو ديفيرون دو 1. هنا الشرط خص يكون بعدا هاد الكيو هذا ديفيرون دو 1 فوا شنو؟ فوا 1 موان كيو على بيسونس شحال عندي من تيرم هنايا؟ الا رديتو البال بدينا من 1 حتى ل ان. دونك شحال عندي من تيرم؟ عندي ان تيرم على 1 موان كيو. داكشي علاش قلت لكم خص يكون كيو ديفيرون دو 1 باش ما يخرجش ليا هنا زيرو. مزيان. دونك غنمشي نطبق هادشي. دابا عندي كيو هي 1 على 3. دونك عطينا بلس 1 سور 3 فوا شنو؟ فوا 1 عندي كيو هي نيت 1 على بيسونس 3. شحال عندي هنا من تيرم؟ بادي من 1 حتى ل n. اون جينيرال اش غدير؟ غدير n موان 1
بلس 1 هذيك موان 1 بلس 1 غتمشي غتبقى لك ان على 1 موان 1 سور 3. تقدر هنا تزيد توحد هنا المقام ديك الهضره كامله. ما بغيتش نطول. المهم انا وصلت معكم داكشي اللي مهم. اشنو بقى لك غير تحاول هنا ترجع الدينوميناتور كومون غتمشي طير لك ديك واحد 3 تما غتمشي لك 3 مع واحد الدينوميناتور كومون هنا اللي هو 3. مزيان هذه ميثود. خدتي اشنو كاين شنو واصل خصك تكون عارف هاد لاصوم شحال كيساوي وخصك تكون عارف هاد لاصوم هذا شحال كيساوي. نسيبوزي دابا انت ما عارفش هاد لاصوم شحال كيساوي ولكن اشنو خصك تكون عارف لاصوم دون سويت جيومتريك و لاصوم دون سويت اريثميتيك. يلا تبعوا معايا. إلا رديتو البال واحد الوقيته وصلنا لهاد الشيء ياك وصلنا بان اس دو ان ايتيكال 1 بلس 2 حتى الان بلس اشنو 1 على 3 على بيسونس 1 بلس 1 على 3 على بيسونس 2 بلس 1 على 3 على بيسونس 1. غتوصل هنا وغتحبس. مزيان شوفوا ما شنو غندير هنا اون بوز. غيبان لكم بحال العقد تما شنو بغيت ندير انا هنايا. بغيت ندير معكم الرابيل تاع لا سوم دون سويت اريثميتيك ولا سوم دون سويت جيومتريك في هاد ليكزيرسيس هذا. راه ماشي بغيت نطول ولا شي حاجه. مزيان شوفوا معايا شنو غندير هنا اون بوز. الا رديتو معايا البال هذيك دوبل في لي ان فيها ان دوك غناخذ واحد لا سويت اي دو ان كتعطي لي ان معنى اخر سون تيرم جينيرال هو ان نيت. وغناخذ واحده اخرى نسميها في دو ان هي 1 على 3 على بيسونس ان. داكشي اللي كاين هنا. مزيان يلا تبعوا معايا شنو غيوقع ولا الرومارك هنا او دو ان بلس 1. دونك غنمشي فيما لقيت انا غنعوضها ب ان بلس 1. دونك عطاتنا هي ان بلس 1. دونك ملي غندير او دو ان بلس 1 موان او دو ان غتعطينا هي ان بلس 1 موان وغتمشي ان ما غتبقى لنا هنا 1. دونك اش غنقول هنا بان او دو ان مالها راها سويت اريثميتيك دو ريزون ار ايكالا 1. مزيان غنمشي نشوف دابا في دو ان بلس 1 عطاتنا هي 1 على 3 على بيسونس ان بلس 1 اللي هي 1 على 3 فوا 1 على 3 على بيسونس ان اللي هي 1 على 3. وشنا هي هذه راه هي في دو ان. دونك في دو ان بلس 1 يقال 1 على 3 فوا في دو ان. دونك اش غنقولوا على في دو ان لا سويت من طبيعه الحال اون بارونتيز مالها راها جيومتريك. شنو هو غيزون تاعها دو ريزون 1 سور 3. دونك هاد لاصوم هذا راه الصوم دون سويت ولا صوم سكسيسيف تاع لي تيرم دون سويت كي دايره اريثميتيك. غيزون هو 1. وهاد لاصوم اخر نقدر نشوفو كوم شنو كوم لاصوم دي تيرم دون سويت جيومتريك. شنو هو الريزون تاعها هو 1 سور 3. مزيان غنمشي نرجع معكم للكور تاع لي سويت. مزيان شنو كتلاحظوا هنايا بان عندي الصوم انا كنعرف نحسب ولا شحال كيساوي لا صوم تاع لي تيرم سكسيسيف ديال سويت اريثميتيك. ياك دوك واش غادي نلقى بان 1 بلس 2 بلس ان يتيكال شنو هو او دو 1 بلس او دو 2 حتى او دو ان. خديت هاد الان هذا هو او دو 1 حيت او دو 1 كيساوي 1 او دو 2 كيساوي 2. مزيان وهادي هادي راها سويت اريثميتيك دو غيزون 1. دونك شحال كيساوي لا صوم شحال كيساوي هو ان موان بي بلس 1 ان موان 1 بلس ا اللي هي ان سور 2. ها هي 2 عندي في القاعده ها هي. مزيان فوا شنو او لي بي دابا عندي بي هي 1 اللي هي او دو 1 بلس شنو بلس او دو ان. مزيان اشنو كنقصدو هنا ب او دي بي هو داك لو تيرم الاولاني في لاصوم ماشي تاع لا سويت في لاصوم وهذا او دو ان هو داك لو تيرم الاخراني في لاصوم. مزيان دوك عطينا هي 1. اشنو هي او دو 1 راه هي 1
وشنو هي اي دو ان؟ راه هي ان سور دو. دونك هاني لقيت انا لقيت هذيك اللي استعملت قبيله، هاد لا سوم شحال كيساوي. هاني لقيتها بلا ما نحفظها لقيتها، ولكن راه عاوتاني انا راه خصك تحفظ هاد لي سوم هادو. دونك انا بحال درت معكم هذه بطريقه اخرى، استعملت لا سوم دون سويت اريثميتيك. دابا غنمشي لهاد لا سوم هذا اللي هو هذا. دونك داك لا سوم 1 sur 3 à la puissance 1 plus 1 sur 3 à la puissance 2 نبقاو غاديين جوسكا شنو 1 sur 3 à la puissance 1. اشنو كيمثل هذا بالنسبه لهاد لا سويت فيديو ان؟ اشنو كيمثل؟ راه هذا راه هو فيديو واحد بلس فيديو 2، حيت غير هذاك الان هو اللي كيتغير. هنا عندي واحد دونك هي فيديو واحد، غنبقاو غاديين جوسكا شنو فيديو ان. دونك شنو هو هذا؟ راه السوم سكسيسيف تاع لي تيرم دون سويت جيومتريك، ها هو الريزون تاعها. مزيان. دونك شحال كيساوي؟ غنمشي معكم لهاد لا بروبريتي. هادو لي بروبريتي تاع اون سويت اريثميتيك، وهادو لي بروبريتي دون سويت اريثميتيك. شنو غنحتاج هنا؟ غنحتاج غير هاد لا سوم هذا. شحال كيساوي؟ هو كيساوي اشنو كتمثل هاد الاي بي هنايا؟ كتمثل هو داك لو تيرم الاولاني. شنو هو لو تيرم الاولاني؟ هو فيديو واحد عندي في هاد الحاله. مزيان. ورد البال راه يقدر يقلبوا لك هادشي ماشي هو لو تيرم الاولاني، هو لو تيرم الاولاني ولكن الصغير، حيت يقدر يقلب لك هادشي تمشي دير انت الفيديو. انا مزيان فوا 1 موان اشنو كيمثل داك داك الكيو؟ داك الكيو راه كيمثل هو لا ريزون. دونك عندي لا ريزون في هاد الحاله هو 1 sur 3 على بيسونس. شوفوا معايا هنا اشنو كيمثل داك ليكسبوزون ان موان بي بلس 1 هو لو نومبر تاع لي تيرم اللي عندي ان موان بي بلس 1. باش تعرف هنا شحال من تيرم عندك اش كتمشي للوغون الاخراني موان لوغون الاولاني بلس 1، هذيك الان زيده. دونك تعطينا ان موان 1 بلس 1 اللي هي ان على شنو؟ على 1 موان 1 sur 3 صافي. بقى لي غير شنو هي فيديو 1. فيديو 1 راه هو 1 sur 3 فوا 1 موان 1 sur 3 على بيسونس ان على 1 موان 1 sur 3. وهذا الشيء اللي درت هنا راه هو اللي استعملت معكم قبيله، قلت لكم خصكم تكونوا عارفينه. هو هذا، ها هو هذا الشيء اللي مكتوب هنا راه هو هذا. نتمنى هذا الشيء يكون واضح ومفهوم. مزيان. اش غندير دابا؟ نمشي معكم دابا لا 6e question. On considère de l'emploi complexe les deux points A et B d'affixes respectives. داك العجب déterminer pouvez construire des واخ. دونك حاولوا تتبعوا معايا فيكم هنا مزيان وحضروا معايا داك العقل عندكم. عطاونا جوج تاع لي بوين. عطاونا لا فيكس تاع بي هو لو نومبر بتيت بي اللي كيساوي 2 بلس اي، وعطاونا لا فيكس تاع البوان ا كيساوي لو نومبر كومبلكس بتيت ا اللي كيساوي 3. مزيان. قالوا لنا ديتيرميني بوي كونستروير دي. اشنا هي دي؟ هو لونسومبل. هذيك دي شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها لي بوين ام، خدينا لا فيكس تاع دوك لي بوين سميناه زد. دابا علاش كنقلبوا على لي بوين جمعناهم في واحد لونسومبل تما سماوها لنا دي، بحيث شنو كيمثل لا فيكس تاع دوك لي بوين؟ اشنو كيمثل ولا شنو كيحقق هاد الكتابه هادي؟ لو موديول تاع زد موان 3 اي اتيكال لو موديول تاع زد موان 2 موان اي. غندير هنا اون شوف معنا غنمشي بلي زيكيفالونس. مزيان. اشنو كيمثل هاد لو موديول؟ واخا نمشي غير بشويه. هو لو موديول تاع زد موان 3 اي، غير واحد الرابي لهنايا ا بي. شنو هي ا بي؟ راه هو لو موديول تاع لا فيكس تاع بي. هنايا ملي غندوز لا ديسونس ماشي بالضروره ندير غير الدمال فوقاش خصك دير تاع ليكستريميتي موان تاع لوريجين ملي تكون عندك فيكتور. واخا نمشي نطبقها ماشي مشكل. دوك عطينا هي لا فيكس تاع بي موا لا فيكس تاع، ولكن ما تنساش لو موديول هنا حيت كاين لو موديول. اخا نقلب ماشي مشكل. مزيان. دوك شنو خصني ندير؟ خصني نكتب شي حاجه موان شي حاجه. دوك خصني ندير خصني نفاكتوريزي بالموا. دوك عطيني زد موا وغنفاكتوريزي بديك الموا. عطيتنا هي 2 بلس اي.
هي زد. اشنا هي 3 اي؟ راه هي بتيتا. وشنا هي 2 بلس اي؟ راه هي بتيت بي. مزيان. اشنو كيمثل هذا؟ الا كانت هذه كتمثل ا بي، دونك اشنو كتمثل هذه؟ هي ا. وشنو هو ليماج تاع هاد لو نومبر كومبلكس زد؟ راه هي ام. دونك اش عطاتني عاوتاني؟ عطاتني هي بي ام. دونك اشنو هما لونسومبل تاع لي بوين ام اللي كيبعدوا على ا و بي بميم ديستونس. نسيبوزي بان عندي هنا ا وعندي هنا بي. واخا اش غندير؟ حيت قالوا لي تما كونستروير، دونك غنمشي نكونسترو. غير عقلوا معايا اشنو هما لاش كنقلبوا على دوك لي بوين اللي كيبعدوا على ا و بي بميم ديستونس. حيت قالوا لي كونستروير، اشنو غندير؟ غادي نمشي نكونستروي واحد الروبير. غناخدو اورتونورمي. ما قالوش لي في الحقيقه اورتونورمي، انا غناخدو اورتونورمي. دونك هي 1 هي 2 3 وداكشي مزيان. وردو لنا تما غناخد نكونستروي هادشي في لو بلان كومبلكس. دوك هنا كاينه اي دو زي. واخا ندير هادشي باش يبان لكم مزيان. دوك غنمشي نمثل البوان ا. الا رديتو لي بال ا، هاد الا هادي اشنو هو لابارتي ريال تاعها؟ هي 0. دونك لابسيس هو 0. وشنا هي لابارتي ايماجينير؟ هي 3. دونك 3 اي راه كاينه هنا. دونك الا راه كاينه هنا. وشنو عندي تما؟ عندي البوان بي. بالنسبه للبوان بي لابارتي ريال هي 2. دونك غنمشي نقلب على البوان دابسيس 2 اللي هي هادي. وعندنا غناخدو لوردوني هو لابارتي ايماجينير اللي هي الكويفيسيون دي. شنو هو الكويفيسيون دي؟ هو بلس 1. دونك كاين هنا. دونك بي راه كاين هنا. دونك اشنو هما لي بوين اللي كيبعدوا على ا و بي بميم ديستونس؟ شنو هما لي بوين اللي كيبعدوا على ا و بي بميم ديستونس؟ بارمي هاد لي بوين كاين هنا هاد الميليو. ولكن واش كاين غير الميليو؟ لا، نقدر نمشي هنا نكونستروي واحد التريونغل، ولكن كيفاش غيكون في ديك البوين؟ خص يكون ايزوسيل في هاد البوين اللي غتكون هنا. دوكا اشنو هما كاع لي بوين؟ كاينه في المثال هادي. غناخد هاد التريونغل هادي، غناخد هاد ديسونس كتساوي هادي. دونك ها هما جات. كاينه عاوتاني هادي. حنا اخر خصنا ناخد هاد لا ديسونس كتساوي هاد لا ديسونس. وكاينه عاوتاني هادي. غناخد هاد لا ديسونس كتساوي هاد لا ديسونس. دونك اشنو هما كاع لي بوين؟ كاينه في المثال هادي. دونك ملي غنلقى دوك لي بوين كاملين ملي غنجمعوهم في واحد غادي نلقى راه دروات. هاد الدروات هذا وشنو باش كيتميز هاد الدروات هذا؟ راه باس بار ميليو وخص يكون هنا اورتوغونال له. دونك اش غنسميه؟ دونك هذا هو دي. دونك هنا كونسترويتيو. وشنو كيمثل تما؟ اشنو كيمثل داك الدي؟ راه هو لو ميدياتريس تاع السيغمون ا بي. دونك غنرجع لهنا وغنقول حيت قالوا لي في لا كيسيون ديتيرميني بوي كونستروير. الا رديتي البال ديك لونسومبل سماو هادي. علاش سماو هادي؟ لانها في الاخر غنلقاوها ايتيون دروات. دونك لونسومبل تاع دوك لي بوين اللي لا فيكس تاعهم كيفيريفي هاد العجبه لقيناه يون دروات. داكشي علاش سماو دي. غنقول هنا الور دي مالو اي لو ميدياتريس تاع شنو؟ تاع السيغمون ا بي، واسط القطعه ا بي. مزيان. دونك ساليت مع لا كيسيون 6. ندوز دابا لا كيسيون 7. يمكن ديك لا كيسيون 8 نخليها، بالي راه لا فيديو طوال شي شويه، نخليها حتى لا فيديو الاخر. نمشي معكم لا كيسيون 7. Calculons la limite quand x tend vers plus l'infini à genoux تاع ln
بلس 2. دوك اش غندير هنايا؟ غنمشي نحسب بحدا لا ليميت بلس لانفيني تاع داك الشيء اللي لداخل. مزيان، قلنا لا ليميت كون اكس تون فير بلس لانفيني تاع داك الشيء اللي لداخل اللي هي اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 ديال. الا مشيت تعوض غادي تلقى هنا بلس لانفيني وهنا بلس لانفيني، ومع المو غتعطيك بلس لانفيني موال لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دوك اش خصني ندير؟ غنمشي نفاكتوريزي بالاكسبونونسيال دو اكس. دوك عطينا هي لا ليميت بلس لانفيني تاع ليكسبونونسيال دو اكس لو فاكتور تاع 1 موان 2 على الراسين كاري تاع ليكسبونونسيال دو اكس بلس 2 على ليكسبونونسيال دو اكس. دابا لا ليميت شحال عطاتينا؟ غتعطينا هي بلس لانفيني. هنا غتعطينا لا ليميت بلس لانفيني تاع ليكسبونونسيال دو اكس كون اكس تون فير بلس انفيني على بلس انفيني. دونك هادي غتعطينا بلس انفيني، هادي غتعطينا جوج على بلس انفيني اللي هي 0، جوج على بلس انفيني اللي هي 0. دونك غتعطينا 1 فوا بلس انفيني اللي هي بلس انفيني. غنقول هنا علاش، كاغ لا ليميت كون اكس تون فير بلس لانفيني تاع ليكسبونونسيال دو اكس تيكالا بلس انفيني. مزيان، غندير هنا كون، هنا بحال غندير شونجمون دو فاريابل. لا ليميت ملي تكون عندي هنا كرونت اكس غادي بلس لانفيني تاع الالين تاع اكس شحال كتساوي هادي؟ هادي هي بلس انفيني. الور لا ليميت كون بتيت اكس تون فير بلس لانفيني تاع الالين تاع ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 الراسين كاري تاع اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 غتكون كتساوي بلس انفيني. اللي باقي ما فهمش، عندي هادشي اللي لداخل كيقرب لبلس لانفيني. شوفوا معايا، ملي تكون عندي الالين تاع شي حاجه وتكون ديك الحاجه كتقرب لبلس انفيني، دونك هادشي كامل شحال هي لا ليميت تاعو؟ هي بلس انفيني. دونك بويسكو لا ليميت تاع داكشي اللي لداخل كتساوي بلس لانفيني، هنا كون بتيت اكس طون فير بلس لانفيني هادشي اللي لداخل فين كيقرب؟ لبلس لانفيني. واش كتقول لي هاد العلاقه هادي؟ بان الا عندي الالين تاع شي حاجه وتكون ديك الحاجه كتقرب لبلس انفيني، دونك لا ليميت تاع هذيك الالين تاع ديك الحاجه كتقرب لبلس انفيني. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، وغندوز معكم ديك الليميت الثانيه. انا ما درت والو من هذا لهنا. قلنا غندير هنا قلنا لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع ليكسبونونسيال دو اكس شحال هادي؟ هادي لا ليميت تاعها هي 0 ياك. الور لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع 2 الين اكسبونونسيال دو اكس موان 2 راسين كاري تاع اكسبونونسيال دو اكس بلس 2 غتكون كتساوي شنو؟ يلا سبعوا شنو غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي هاد 2 ها هي الين لا ليميت تاع هادي هي 0، دونك الراسين كاري تاع 0 هي 0، دونك غتبقى ليا 2. مزيان، وهاد 2 غطلع ليكسبوزون، دونك غتعطينا هي الين تاع 2، هاد 2 غطلع ليكسبوزون غتعطينا هي 2 على بويسونس 2 اللي هي الالين تاع 4. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه لديك لا كيسيون ويت نخليها حتى من بعد ان شاء الله. بان ليا راه الفيديو طول شويه، راه وصل لساعه، والله يعاونكم وطلعوا راسكم.